هيج راح يحجي لو التليفون يسولف. 3 دقايق ويوصل الدليفري، مو 50,000، لأنها راح تروح إكرامية من يقول لك والله ما شايل خردة، وانت كالعادة راح تخجل. ايش منتظر؟ صدر بطاقة فيزا وتحكم بالمبلغ اللي تدفعه اونلاين. بالشراكة مع البنك المركزي العراقي.